أبان بن سعيد رضي الله عنه، أبان المحاربي رضي الله عنه، إبراهيم بن جابر رضي الله عنه، إبراهيم بن الحارث رضي الله عنه، إبراهيم بن عبادي رضي الله عنه، إبراهيم بن عبد الرحمن بن أوف رضي الله عنه، إبراهيم بن قيس رضي الله عنه، إبراهيم أبو رفيع رضي الله عنه، إبراهيم الطائفي رضي الله عنه، إبراهيم النجار رضي الله عنه، إبراهيم الأشهلي رضي الله عنه، أبرهة الحبشي رضي الله عنه، أبرهة بن شرحبل رضي الله عنه، أبرهة بن الصبا الحبشي رضي الله عنه، أبرهة النضر رضي الله عنه، أبزة الخزاعي رضي الله عنه، أبيض بن أسود رضي الله عنه، أبيض بن همال رضي الله عنه، أبيض بن عبد الرحمن رضي الله عنه، أبيض بن هاني رضي الله عنه، أبيض الجني رضي الله عنه، أبيض أنون لينيش رضي الله عنه، أبيض النضر رضي الله عنه، أبي بن أمية رضي الله عنه، أبي بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه، أبي بن شريق رضي الله عنه، أبي بن أجلن البهيلي رضي الله عنه، أبي بن أمارة رضي الله عنه، أبي بن القشب الأزدي رضي الله عنه، أبي بن كعب رضي الله عنه، أبي بن مالك القشيري رضي الله عنه، أبي بن معاذ رضي الله عنه،